السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد مرافق. اليوم بغيت ندير واحد الفيديو كوم ديمونستراسيون للناس اللي غيدوزو يعني ليكزامان ديال اليو ام ال. غادي نحاول نبين فيها كيفاش دير لا موديفيكاسيون داكشي. غير ان اكزومبل كان دارها ديجا امين وهو. هو كان دارها بفيديو يعني بلا صوت وداكشي. قلت انا ربما بالصوت يفهم بنادم احسن. المهم ما كنقولش بان امين وهو ما دارش ان ايفور، بالعكس ليفور اللي دار هو سبقني. غير هو انا فضلت انه يكون الصوت لانني انا يعني كنبغي الصوت، ربما كاين شي واحد اخر بحالي. المهم، اول حاجه غادي نبداو بها هي ملي طيح في بوست باقي ما عطاكش البروف لا اكزامان لا والو، غتمشي اخويا لاوتي دادمينستراسيون ولا اختي، غتمشي لاوتي دادمينستراسيون وغتكريي لا فاريابل دو كونيكسيون ديالك. هي اول حاجه. بون انا ديجا كرييت اون فاريابل دو كونيكسيون، غادي نعاود نكرييها ماشي مشكل. اجوتي، كنمشيو مع اس كيو ال او دي بي سي 5.2 ا درايفر. هنا غادي نديرو لو نون ديال لا فاريابل دو كونيكسيون نسميوها فيكون. هنا يعني لادريس اي بي ديالك. دونك حنا خدمو في اللوكال ديال السيرفر. دونك بويسكو خدامين في اللوكال راه نديرو 127.0.0.1. هنا بالنسبه للناس اللي خدامين ب يوامب غادي يديروا الروت يعني في اليوزر في الباسورد. انا خدام بي اش ايزي بي اش بي، دونك غادي ندير غير الروت لحقاش ما عندوش مود باس. دونك هنا غادي نختار لا باز دوني ديالي، غادي تخليها بحال هكا حتى تكري لا باز دوني ديالك، اولا كرييها يعني راه تكرييها خاويه. دونك اللهم كرييها في الاول، حتى هي غديرها من قبل من هاد ليطاب. بون حنا كريينا لا باز يعني لا فاريابل دو كونيكسيون. دابا غادي نمشيو يعني هنايا غادي نكريو نوفو بروجي جافا بروجيكت. غادي نسميو مثلا اكزامان. يس. ابخي غادي نقول لكم يعني غتبداو خدامين تصاوبوا الدياغرام دو كلاس ديالكم. انا درت واحد ليكزومبل بسيط يعني فيه برودوي فاكتور ولين فاكتور. برودوي عندنا اي دي برودوي، كونتيتي ستوك، بري ديزينياسيون. وفاكتور عندها اي دي فاكتور، دات، مونطون. ولين فاكتور عندها كونتيتي. من بعد غديروا اون فوا تكملوا دياغرام دو كلاس تشيك موديل. اوكي، فيرمي لا فينيتر. من بعد غدير جينيريت فيزيكال موديل. انا ديجا جينيري، غادي نحاول نسوبريميه نشوف واش غادي يجينيري ليا واحد جديد. جينيريت فيزيكال داتا موديل، نسميه باغ اكزومبل 3 والكود ديالو 3. بون فوالا، هو جينيري ليا يعني داتا فيزيكال موديل ولا فيزيك داتا موديل. المهم السميات ماشي ما عندهمش اهميه. غادي نمشيو لي كولون، هذه مهمه لان القاسم كيدي عليها 5 في لي زايدي. اي حاجه بريمير ولا اترونجير 5. بالنسبه للديزينياسيون هو كيقول لك 20 ولا 30، مبقيتش عاقل بالضبط لانه لي زادغاس هو اللي قال لهم 30 يمكن. المهم انا الديزينياسيون غندير فيها 30 5. ايه هنا 5. بون فوالا دابا قديت المسائل ديالي. الوغ ابري غنمشي داتابيز، غادي نكليكي على جينيريت داتابيز. اوكي، هنا غادي نعطيه لا فاريابل دو كونيكسيون ديالي، ندير ابليكي. اوكي، يس. غنجي ندير رن in your all. اوكي، سي بون. دابا تكريات ليا لا باز دوني ديالي، غادي نمشي نشوفها. بون انا ديجا ربما كنت مكرييها دونك مشات ليا. الوغ كنت انسيري فيها دي لين، ماشي مشكل، نعاودو نانسيريو. حنا غادي نانسيريو غير فاكتور لحقاش هي نخدمو عليها. بالنسبه للكود ديال بون ها هي بقات واخا هكاك. يعني واخا تبريمات يعني واخا يعني اختارينا كرازيناها مع ذلك بقات، ما عرفتش علاش. المهم ربما خصني نفريشي.
دونك بقاو لي لين ما عليناش. المهم غادي نمشيو نرجعو هذا غنسدوه، ما عندنا ما نديرو به، صافي سالينا منه. اوكي يس. بون هنا اول حاجه غنديرو ويندو اوبن بروسبكتيف داتا اكسبلورر ماي اكليبس داتا اكسبلورر. غادي تلقاو واحد الفاريابل دو كونيكسيون غادي تسوبريميوها. انا واخا هي غادي نسوبريميوها باش نعاود معكم لي زيتاب. نيو غتجي هنا غدير ماي اس كيو ال كونيكتور سلاش جي، وهذا هنا غتكتب لو نون دو لا فاريابل دو كونيكسيون ديالك فيكون. هنا غادي تعطيه لادريس اي بي ديال يعني السيرفر ديالك، بيسكو حنا في اللوكال الوغ دون 127.0.0.1 وغنسبريميو هادشي كامل. دونك كتبقى جي دي بي سي 2.mysql//127.0.0.1 2.3306. هنا المود باس ديال السيرفر ديالك، وهنا كتاجوتيو داك البين. هو ما اس كيو ال كونيكتور جافا بين كنتيستيو. بون بيسكو ما عنديش مود باس انا غيدوز سوفغاردي المود باس. نيكست ديسبلاي اد. هنا غتاجوتي لا باز دوني ديالك، دوبل كليك هنا. ابخي كنرجعو ل بروسبكتيف جافا. غادي نكريو 3 باكيج كونترول موديل واحد فيو و ان دوسيي غادي نسميوه في اس ايماج اللي غادي نديرو فيه لي زيماج ديالنا. في اس ايماج. ابخي غادي نامبورطيو لي زيماج ديالنا. انا غادي نامبورطيهم ديجا، يعني كنختار فايل سيستم، غادي نامبورطيهم واحد البروجي ديال الباز وسيكاك. سيليكت اول. غادي نمشيو في الاخر تشوفوا داك الفيشي اللي قلنا البروف واش كاين ولا ما كاينش. الا كان ديكوشيو اوكي. بون ابخي غادي نديرو بوطون دروا على البروجي ديالنا ماي اكليبس اد هيبرنيت كابابيليتيز. غادي نكوشيو هادي، انا كنكوشيها. المهم ما كايناش في الكتاب، ما عرفتش شنو ندير. المهم انا كوشيتها لان كنطرا ليا واحد ليرور فاش كنت نبريباري، وليت كنكوشيها ما كاين لا ايرور لا والو. بون غادي نديرو هنا وغنختارو موديل اوكي. نعاود معكم لي زيتاب ربما زادت عليكم. المهم غادي نكوشيو هادي نيكست كنختارو هنا لا فاريابل دو كونيكسيون اللي درنا نيكست. هنا كنختارو موديل فينيش. سدو هادي. ابخي غادي نرجعو للبروسبكتيف ما اكليبس داتا اكسبلورر. غادي نجيو هنا غادي نكوشيو كاع لي طاب اللي محتاجين ليهم، وغادي نديرو هيبرنيت ريفيرس انجيريني ما عرفت شنو هي سميتها. المهم ما كنحفظش السميات. هنا غادي نختارو موديل، نكوشيو هاد الاولين بثلاثة نيكست، هادو بربعة نيكست. غادي نكوشيو الاولى هنا فينيش اوكي. دابا غادي يجي لنا يعني لي كلاس ديالنا. غادي نمشيو لجافا. فوالا ها هما لي كلاس. ابخي اشنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو يعني الفورم اللي عاطينا البروف غيكون عاطيهم لكم. غنديرو كوبيي من لو دوسي ديالهم، وغادي نجيو للبروجي ديالنا في سورس في فيو. غادي نكوليوهم. غادي نغونوميو على حساب لو نون ديال الفورم اللي باغي نديرو. مثلا عندنا اف ار ام كليون هو عطا لينا، دونك غدير اف ار ام فاكتور اف ماجيسكول كيف ما مكتوبه في كلاس. الا درتو شي نون اخر غتجيكم صعيب انكم تبدلو.
facture facture. غنجيو هنا غنديرو F5. ابخي غادي ندخلو هنا، من الاحسن ندخلو الفورم، ما تدخلوش يعني لا كلاس بوان جافا، ندخلو بوان فورم باش تبقى عندكم يعني تشوفوا من جوج جويه، يعني اما السورس ولا سميتو. غادي نهزو هاد كليون ونديرو كونترول اف، وغادي نرومبلاسيوها فاكتور replace all. ابخي شنو غادي نديرو؟ غادي نطلعو نقلبو على لي زيرور. بون هادو لي زيرور لحقاش ما كاينينش دوك لي لابيل واللي مديكلاري هو. غادي نجيو هنا غادي نكريو ان منو. عندنا هنا جوج، دونك خصنا نزيدو 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. بون هنا غادي نسوبريميو لو تكست، هنا غادي نسميوها بروميي، وغادي نختارو لا ليكون ديال بروميي. فيرست. هنا عاوتاني غادي نديرو بريسيدون، وغادي نختارو لا ليكون ديال بريسيدون. هنا وكذلك suivant. وغادي نختارو suivant ديالنا. هنا dernier ليكون last. هنا ajouter icône المهم غادي ندير بوز للفيديو باش نكمل هادو ونرجع لكم من بعد ما نكملهم. بون عندنا ها هما كملناهم. دابا غادي نمشيو غادي نبدلو لو نون دو لا فاريابل ديال المنيو، غنسميوه منيو. هنا غادي نبدلو لو نون دو لا فاريابل ديال لي بوطون، غنسميوها بي بروميي. B précédent. B suivant. غادي نرجع لكم من بعد. حنا كملناهم يعني كاملين، سمينا كاع لي فاريابل، شونجينا لي نون ديال لا فاريابل ديال كاع لي بوطون ومعاهم المنيو كامل. دونك دابا خصنا يعني خصنا دي لابيل وخصنا او ميم طون دي تكست بوكس. بون خصنا لابيل غادي ندير لها كوبي كولي. غادي نديرو في لو تكست ديالها ايدي دات اي مونطون.
غادي خصنا 3 ديال تكست فيلد. التكست الاول، الثاني، الثالث. غادي نشونجي النون لا فاريابل ديالو، غادي نسميه تكست id fact. هنا تكست id باردون date fact، وهنا تكست montant fact. غادي نحاول نكبرهم شويه. بون فوالا، حنا درنا يعني خدينا لا فورم ديالنا. غادي نجيو هنا لو كود سورس وغادي نحاولوا نقادوه. بون هنا يمكن مشكل. بون هنا هادي اللي لا ديكلاراسيون ديال البروف، دونك غادي نحيدوها وغادي نجيو هنا غادي نكوبيو هذا. نو خليه. دونك ما تبدلوش، حيت بارفوا كيكون ان بروبليم. ما تبدلوش لي نون ديال لا فاريابل. الا رجعنا وتاكدنا غادي نلقاو هنا شونجمون نون دو فاريابل، غادي نسميوها بي بروميير. دونك تاكدوا بان لي نون دو فاريابل اللي تخدموا ما كاينينش ديجا. غادي نرجع دابا نشوف شنو طرا. بون فوالا تبدلات. دونك غادي نرجع لكم من بعد بما بدلت هادوك، لحقاش ملي بدلتهم المره الاولى كان ديجا ميتيليزيهم بروف. دونك واخا بدلتهم ما تبدلوش في لا ديكلاراسيون. بون دابا مزيان، دابا بدلتهم. تلاحظوا معايا هنايا هما بي بروميير بريسيدون طبعا. غادي نجيو هنا غادي نبدلو هادي كوبيي كونترول اف. غادي نجيو هنا وغادي نديرو منيو، لحقاش حنا سميناها منيو replace all. بالنسبه لهادي غادي نديرو هكا كونترول اف ونسميوها تكست id fact replace all. هنا كونترول اف، عندنا date fact replace all، وهنا غادي نديرو montant fact. replace all. فوالا دابا حنا مزيانين. هنا غادي نجيو get menu، غادي نشوفو شنا هي. بون كونترول اسباس، ندير get كونترول اسباس get id fact. غادي نكوبيوها باردون ما تكوباتش كابي كولي. نو باردون غادي نرجع لحقاش ما كوبيتش الاولى. ولا غادي نديرو فوالا نديرو get فوالا replace all. هنا غادي نديرو هادي نجيو هنا get dot fact، وهنا
غادي نكوبيوها حتى هي replace all. وهنا كذلك نديرو get montant او ميرد كنسى كنوريك على كنترول اف سمحوا لي replace all. غادي نجيو هنا غادي نديرو هكا غادي نديرو ليها integer point parse. غادي هاد البارونتيز هنا غادي نديرو بوان باردون لا ماشي هي هادي لحقاش هنا غادي نبغيو نحطو في لو تكست دونك خصنا يكونو سترينغ دونك تو سترينغ هنا وكذلك بوان تو سترينغ. فوالا دونك غادي نكتفيو بأننا نصحو مانيوالمون. هنا هاد سيت نيم كليون غادي نديرو ليها سيت اي دي كليون اي دي فاكت باردون. غادي نكوبيو هذا ونحطوه هنا replace all. دونك ما عندناش بزاف الوغ ولا بلا ما نديرو مانيوالمون بيتيتر يكونوا بزاف. كنترول سي ولا كنترول اف وحده فيهم. غادي نجيو هنا غادي نسميو هادي ونديرو سيت دات فاكت. غادي نحيدو هادي بون غتبقى ليرور ولكن انا نوريكم كيفاش تصحوها. replace all. هنا عاوتاني كنترول اف غادي نجيو هنا set montant fact وغادي نجيو هنا عاوتاني replace all. بون في لي سيت غادي نديرو بحال دابا في لا دات غادي نديرو times ولا time كنترول اسباس غنديرو تايمز تيمب اللي كاينه في جافا بوين اس كيو ال. اوكي بوين فاليو اوف غتخلي ليها بارونتيز من هنا وغتزيدها وحده من هنا. هنا وكذلك غادي نكوبيو هادي وغيعطيها باردون انيلي بارونتيز من هنا. بالنسبه لهنا خصنا نكونفيرتو لانت دونك انتيجر بوين بارس انت غادي نسدو لا بارونتيز من هنا عاوتاني هنا انتيجر بوين بارس انت غادي نسدو لا بارونتيز من هنا. بون جو كخوا كو سي بون. فوالا بقات لنا حاجه وحده هي هاد لي فونكسيون اللي داير البروف راه دايرين ب 300. دونك غادي تمشيو غادي دير باغ اكزومبل هنا فان هي كيتي لنا بي كيتي هو دير لها بي فان غندير بي كيتي بي 4 سوبريمي بي سيف enregistré B cancel annulé B edit modifié B add
ajouter, blast dernier, bprec c'est bon, suivant, premier. بون فوالا دابا مزيان. غادي نجيو هنا ضرورية هادي خصكم ديرو بحال غتليو يعني لا كلاس لا فونكسيون مع ليفينمون ديالها. بون غادي يعطيكم في شي بلايص ماشي هما هادوك ولكن ماشي مشكل. المهم لامبورطون هو يطلع لكم هاد ماوس كليكد ديجا كاينه. فوالا غتلقاو لا فونكسيون بي بروميي. دونك غادي نرجع لكم من بعد بما كملت هادو. بون فوالا دابا كملتهم كاملين. دونك دابا بقى لنا حاجه وحده هي نتيستيو. بون فوالا نسيت حاجه ما قلتهاش لكم، هي هنا في هاد لي تكست فيل غتمشيو لا بروبريتي انيبل. فوالا انيبلت وديكوشيوها. et aussi pour enregistrer ou annuler. C'est bon. دابا نتيستيو عاوتاني. بون فوالا غادي نحاولو ناجوتيو شي واحد. باردون كاين ان بتي بروبليم في اجوتي. غادي نحاولو نشوفو مالو. ربما لو نون دو لا فاريابل ماشي هو هذاك اولا ما درتش ليها ماوس. فوالا ما ليتش فوالا دابا سي بون. دابا غيخدم ان شاء الله. اجوتي فوالا ها هي. نديرو فاكت 3. بالنسبه لا دات عندنا مشكل لحقاش بون غادي نحاولو نكتبو شي دات 2013 تيري 1 01 تيري 01. ما عرفناش كيفاش كيخدم لو مونطون اي 130 باغ اكزومبل. شوف اونغيستري الا ما طلعت لنا ايرور. بون لا دات باش تاجوتيوها باردون غادي نمشيو لا بروبريتي نيت ديال لا دات غادي نخليوها انيبلت لحقاش خصني نكوبي لا دات. بون فوالا نكوبي اون دات. بون فاكت 5 montant 120 enregistré. Voilà, دابا عندنا dernier. ها لو dernier ها لو premier. نسوبريميو هذاك اللي اجوتينا. نمشيو نشوفو بعدا في يعني في لا باز دوني ديالنا واش اجوتا ولا لا. نتاكدو. فاكتور. بون فوالا ها هو تاجوتا فاكت 5. غادي نسوبريميو. لا خصنا نعطيوه 1 حداو. بارفوا كيكون 0 بارفوا كيكون 1. نو دونك كاين ان بروبليم في لا سوبريسيون. ربما 0 1 دونك خصو تسوبريما. معرفتش علاش. غادي نرجعو نشوفو في فاس لا سوبريسيون. بي سوبريمي بي سوبريمي بي سوبريمي بي سوبريمي. enregistré B supprime.
بون غادي نحاولوا ندير واحد لو ميساج كيخرج في سميتو باش نعرفوا. سيس او وغادي نكتبو بون الا خرج لينا بيان سور كو لا فالور دو اس ما عرفتش انا لا فالور دو اس. بون لامبورطون بلاتي نديرو بانه نشوفو واش انه كيدخل لا فونكسيون ولا لا. سيسرو نو بويسكو كيعطينا هذا الوغ كيدخل لا فونكسيون. دونك ما عرفتش علاش ما بغاش يسوبريمي. غادي نحاول نجرب عاوتاني على الله. دونك ها هو سوبريما. دونك زيرو كيف ما قلت لكم زيرو ça veut dire yes. Le 1 ou un autre يعني 0 ça veut dire yes, les autres non. Donc غادي نحاولوا نموديفيو fac 2 ajouter annuler modifier كاين فيها مشكل ربما مليتهاش حتى هي سمحوا لي. بون فوالا قلنا بانها مليناهاش رغم انني درت ولكن ما دارتش ما عرفتش علاش. بون دابا غادي نتاكدوا. الا بغيتو تاكدوا واش مليين غير يسيفي تشوفوهم بانه ماوس يعني اون غرا. دونك راه هنا سون ليي اوكي. غادي نمشيو نموديفيو مثلا 2 موديفيو نديرو 2000. ما كيعطيكش موديفي لا فاكتور لحقاش ديجا يوتيليزي في يعني في اون اوتر تابل باغ اكزومبل تقدر يوتيليزي في الفاكتور. دونك داكشي علاش ما كيعطيكش انغيستري. دونك غادي نمشي نتاكدو. بون فوالا 2000. الا بغيتو تاكدو نقدروا نمشيو لا باز دوني. فوالا هنا ها هي 2000 من بعد ما كانت 1300. بالنسبه للانولي تاكدنا منها اونغيستري تاكدنا منها بقى لنا ايكيتي. بون فوالا هذا هو سميتو. نتمنى انه يفيدكم. بقات لكم حاجه واحده اللي انا ما درتهاش ربما نديرها ونلوحها لكم مع لا فيديو هي ديال الكومبو بوكس كيفاش تعمروه. اللي بغى ربما الدراري راه عندهم ديجا لو كود ديال الكومبو بوكس يحاول يطلب في الجروب. ونتمنى من الله التوفيق للجميع. السلام عليكم.